Jambo cham. اليوم جينا ل Future Hope School ولا مدرسة أمل المستقبل اللي كاينة في القرية ديال فيبينغو في كينيا. المدرسة اللي كل نهار كيتعلموا فيها الوليدات الصغار حاجة جديدة اللي غادي تخليهم يبنيو أساس المستقبل ديالهم. هذا ال résumé ديال الكتوبه كيديهم كيقراوهم، après كيديروا ال résumé ديالهم كيجيو كيعلقوه هنايا. اول ملاحظه، الخط واعر احسن من ديالي، هادو غا des enfants صغار. So this is the second youngest class, PP2. هذه المكتبه. Welcome to the library. Read a book and sail away on the waves of your imagination. Writing all this stuff, huh? Yeah, it's so inspiring. Yeah. Hello. Hey. حاليا كاين ما بين 150 و 160 تلميذ كيقراو، وكل طفل كينضم لهذه المدرسة فهو بحد ذاته إنجاز. More than half our gas bill. Okay, donc هذه التكنيك كيطيبوا بها. It's just all foam rubber in there. And you leave it out in the sun. No, just stays in it wherever. We put Ah oui, bizarre الصراحه، ما فهمت حتى لعبه. The lid goes on, that goes on the top, tie it tight and just leave it. Whoa! Donc هذه كيطيبوا بها، هذا بحال الفران بحال هذه. Après مع الصراحه السخونيه كيفاش كيديروا You ليها. don't have any heat. Yeah. But you've got the residual heat from the rolling boil when you put it in. Okay. Is that head cook? This is the wali. آه. Yum yum. Jambo. How are you doing? Thank you, thank you. صراحة ما عرفتش انا باش نصور الناس. Jambo. How are you? Good. Thank you. They are down here as well. Good morning. Questions arrive. Jambo, jambo. Jambo. شتي كاين واحد la carte هذيك ديال l'Afrique مصايبينها غير بالبوشونات ديال القراعي الميكا. من غير المعلمين اللي كيلعبوا الدور حتى ديال المرشدين واصدقاء، وبعض الخطرات حتى اباء، حيتاش كاين بزاف ديال الوليدات اللي مساكن يتامى. فهاد المدرسه كتعتمد حتى على المتطوعين اللي كيجيو من انحاء العالم كامل باش يتعاونوا مع التلاميذ ويزيدوهم واحد اللمسه ديال الانفتاح الثقافي في حياتهم. غادي نلعبوا match basket. Say hi. Hi. والله لا تحطوني. Slowly, slowly, guys, slowly. Bye bye. Yeah, they are the best players of Kenya. Bye bye. Maxwell, the best player. The هاد المدرسة بناوها محسنين باش يتعاونوا مع هاد الوليدات الصغار اللي كينتميو لوسط عائلي فقير بزاف، ويعطوهم حتى هما امل في الحياة وفرصة باش يتعلموا ماشي غير القراية والكتابة، ولكن حتى كيفاش يحلموا بمستقبل احسن. باش نجربوا. More fun than my school. Sorry? More fun than my high school. Yeah. Also mine. Remember your school? Yeah. نمشيو نجربوا، نمشيو نتغداو، نمشيو نشوفوا الغدا ديالهم. Une spécialité locale, bien sûr, donc نمشيو ندوقوها ونكتشفوها. هذا الروز مع خضره مع، بسم الله. Alors كاين الروز، الخضيره، الحيمه. هذا ال pilau beef، واحد الطبق شعبي وعزيز على الناس ديال كينيا، عزيز عليا حتى انا. هو عبارة عن الروز والخضره واللحم. وشنو اللي كيخليه spécial؟ هو كيجيني واحد الطبق اللي كيعاود القصة والمزيج الثقافي ديال كينيا، حيتاش كيجمع ما بين الطبخ العربي الكيني والهندي، وهادشي كله راجع للتجارة اللي كانت كتداول من زمان في كينيا، بحيث ان كينيا كانت كتعتبر هي البوابة ديال شرق افريقيا. الا حتى انت عزيز عليك ال bénévolat وبغيتي تجي ك bénévole وتتعاون مع هاد الوليدات في هاد المدرسه، فغادي نخلي لكم ال site web في ال description باش يمكن لكم تواصلوا معاهم ويكونوا عندكم معلومات اكثر. اما دابا، احسن حاجة اللي ندير باش نهضم بها هاد ال pilau beef هي نمشي نضرب شي تنقيصه من فوق المحيط الهندي. Let's go, Veronica. So you can have a seat there and wait for me to come. Okay. وإلا بغيتي تجرب skydiving بحال فيرونيكا، غنعطيك شي نصائح بساط واللي غادي يعاونوك بزاف باش هاد l'expérience دوز زوينه. اول حاجه، عمرك تفكر دير ال parachutisme وانت ما واكل والو، حيتاش غادي يكون عندك حظوظ كثيرة انك تغيب في السماء ولا حتى كاع من بعد l'atterrissage، وهادشي غادي يكون بسبب l'hypoglycémie. L'hypoglycémie اللي كنعني بها هنايا النسبة ديال السكر في الدم، حيت ال skydiving واحد l'activité اللي كتستهلك بزاف ديال l'énergie physique و mentale. وهذا ما كيعنيش انك خصك تاكل بزاف، حيت الا كليتي بزاف غيكونوا عندك حظوظ كثيرة انك تقيا في السماء. وهذه بالضبط هي الحاجة اللي كنخافوا منها حنايا les moniteurs، وهذا هو السبب الرئيسي علاش ديما ملي كنقز بشي واحد كنلقاني لابس casque full face، casque اللي مغطي ليا الوجه كامل، حيتاش باش كنت كاميرامان وكنقز باش نصور les tandems حضرت لهذا ال plan ماشي مرة ماشي جوج. Donc باش نتفاداو هادشي كامل وما نتحاشموش في السماء، منين تجي تنقز خذ لك غير des fruits هكا، فواكه مزيانين، شرب الماء مزيان حتى هو مهم بزاف، وديك الساعة يلاه نقزو. النصيحة الثانية واللي مهمة بزاف، والصراحة كان خصني نبدا بها هي الاولى، هو انك تحترم القاعدة اللي كتقول باللي skydiving و scuba diving جوج ديال les sports اللي ما كيتلاقاوش. باختصار، ملي كدير scuba diving ولا رياضة الغوص، الجسم ديالك كي absorber غاز الازوت اللي كيكون في l'air comprimé ديال دوك القراعي باش كتغطس. وملي كنطلعوا للسما، داك الانخفاض ديال la pression atmosphérique يمكن ليه يكون كريات ديال l'azote في الدم ديال الانسان ويتسبب في الدوخه، في الصعوبة ديال التنفس، في des lésions neurologiques، والله يحفظ في des cas extrêmes يقد يتسبب كاع في الموت. داكشي علاش من بعد scuba diving من الاحسن الواحد يخلي ما بين 12 24 ساعة ولا اكثر كاع، عاد يفكر ديك الساعة يدير skydiving. Yeah, this is fun! Yes, you did it. Yes! Congratulations. Thank you! You're a skydiver now. Yeah! Shake my hand. Olé، الفلوكه دارت marche. الفلوكه دارت marche وغادا بينا لواحد ال restaurant اللي مبني فوق الواد، وهذا ال concept هذا ديال les restaurants اللي كيفلوطيو بان ليا كثير بزاف هنايا في كينيا. ولكن قبل ما نوصلوا لهذا ال resto بغيت ندوي لكم شوية على هذا الواد اللي حنايا فيه دابا، واللي سميتو كيليفي كريك، واللي فيه فين كيتلاقى الماء ديال المحيط الهندي مع غابات المانغروف. What is the name of كيليفي كريك عندها واحد الرمزية تاريخية وثقافيه، حيتاش حدا هاد الواد كنلقاو الاثار القديمة ديال المناراني اللي كتحكي قصص المستوطنه السواحليه ديال القرن 14. Creek is in between the ocean, where you have land in between the ocean. So you have land area of land on the side. شو واحد الدار لهيه. Where people are like وكيليفي كريك عندها تاريخ قديم في بناء الداو التقليدي، اللي هما واحد النوع ديال القوارب ولا ديال الفلوكات اللي مصنوعة من الخشب واللي كتستعمل في الساحل الشرقي ديال افريقيا. Is he your friend of? Bon, je pense نحبس حتى نهبطوا لا تمشي طيح ليا الكاميرا هنايا في الماء. هذا ال resto عجبني بزاف، لا من ناحية ال décoration ديالو، لا من ناحية ال service، الماكلة ديالو، ال vibe حتى هو كان زوين، وحتى من الموسيقى اللي طالقين زوينة بزاف، ولكن ما يمكنليش نخليها لكم على ود ال copyright. ولكن احسن حاجة عجبتني واللي بها غادي نسالي هذا الفيديو هما الالوان ديال ال sunset اللي كاينين في السماء. J'espère الفيديو يكون عجبكم ونتشوفوا في فيديو اخر.